شنو يعني قابل؟ شنو انت جاي تمضرط؟ اي غير بصمة مال قبول، هسه هاي قدامك انا راح احكيها. بصمة مال حبيبي قبول عود. انا فيو قابل بدوتر، عيدها وراي، عيد اسمك. جيبه وانشب. بابا اقبل بلوثر ابن القندره، ايش بيك انت؟ شو اقول لك تخاف؟ قبلنا تجيبه ابن القحبه. قابل؟ جيبه ابن القحبه، قلت لك الشاهد قابل. منو؟ جيبه. الشاهد قابل. تسمعني السيد علي؟ اي قابل، اي يابا اي. هذا قابل، هاي والله السيد علي شاهد، راح اسجل إن شاء الله. بصمة. يا الله يا محمد يا علي. طبعا السلام عليكم. وعليكم السلام. شيء اكيد المتحدث على مايك حسن لوثر. ردنا نشاهد شد بين الابطال الاثنين، فيو اللي هو نفسيته زورو لعنة الآلهة، وصوف الكفو ابن الرئاسة ما ادري شنو. المهم الولد لعنة الآلهة جاب لي قبول مال ذاك صوف الكفو، وراسل الصوف يا تعال شد تعال شد، ما يرضى يجي يشد، يخاف الولد من لعنة الآلهة. فهنا أنا أي واحد ينسحب بالشد بالقانون القديم والجديد هاي خضوع، فنقول تم خضوعة 3-0 على ايد لعنة الآلهة. حبيبي لعنة، عندك شي تقوله؟ حب اول شيء بنعالك، وثاني شيء بنعال اخوي عباس، وثالث شيء بنعال اخوي راي، واشكرك انا اخوي الطيب. تمام يا عمري، كفو منك. حبيبي معدل.